تشكي الصور عن مدينة تفترش الموج الهادر، إذ تقع منتصف الساحل الشرقي للبحر الأحمر غربي المملكة العربية السعودية. إنها مدينة جدة، عروس البحر الأحمر، المدينة المسكونة بالجمال المخضبة بعبق التاريخ. ظلت هذه المدينة العتيقة حتى العام 1366 محاطة بسور منيع شيد بسواعد وأهالي وأبناء تلك المدينة لحمايتها من الغزاة. ومع التوسع العمراني الذي شهدته مدينة جدة والذي تزامن مع اكتشاف النفط في الأراضي السعودية، تم هدم السور لتقبل المدينة على عهد جديد ونهضة حضارية كبرى. تمتاز مدينة جدة بموقعها الجغرافي الذي أكسبها أهمية استراتيجية، إذ تعتبر همزة وصل ونقطة التقاء الحركة التجارية الدولية للمملكة مع الأسواق العالمية الخارجية، كما وتعد البوابة المؤدية إلى الحرمين الشريفين عبر مينائها البحري ومطارها الدولي. وفي قلب المدينة النابض بالحياة تطل علينا بوجهها القديم الملامح والمعالم الأثرية التاريخية والطراز المعماري الأخاذ الذي يحكي للزائر المتأمل الكثير والكثير من الأحداث. مدينة ولدت من تزاوج الصحراء بالبحر، فهي صنيعة أهلها الذين جدلوا من فضة موجها ضفائر حكاياتهم البيضاء، ومن رحابة الصحراء نسجوا خيام قلوبهم حال الرخاء والشدة. إنها جدة، المدن والناس انفتحت جيمها. جدة، حداثة الحياة انكسرتها. جدة، وجارة البحر انضممتها.